السلام عليكم وأهلا بكم في مقطع جديد من قناة SG. جوجل أعلنت عن منصة الألعاب السحابية الخاصة بها ستيديا. مايكروسوفت أعلنت عن منصة الألعاب الخاصة فيها إكس كلاود. إيش يعني هذا لمستقبل الألعاب؟ Together, I think we can create a new games experience and build for everyone. Welcome to Stadia. التقنية في تطور مستمر، وهذا يأثر على جميع مجالات الحياة. ومن هذه المجالات مجال الألعاب، الجيمنج. أحد الأفكار وراء هذه المنصات اللي تم الإعلان عنها أو المنصات اللي راح يتم الإعلان عنها في المستقبل هي سهولة وصول المستخدم للعبة، بمعنى أنه إذا ما تقدر تجلس في المكان اللي فيه جهازك سواء البلاي ستيشن أو الإكس بوكس، الألعاب هي اللي راح تيجي معك. في ستيديا مثلا تقدر تلعب عن طريق التلفزيون إذا عندك وصلة الكروم، أو عن طريق البي سي أو اللابتوب أو التابلت أو الجوال. فالجهاز اللي معك حيصير هو البلاي ستيشن أو الإكس بوكس الخاص بيك. ما أعتقد أنه أحد يخرج من البيت بدون جواله، فإذا جوالك معك راح تقدر تلعب جميع الألعاب المتاحة في المنصة اللي أنت مشترك فيها سواء ستيديا أو غيرها في المكان اللي أنت فيه مهما كان هذا المكان. أهم شيء يكون في اتصال بالإنترنت. وإذا رجعت البيت تقدر تكمل اللعبة على التلفزيون أو البي سي إذا حاب من نفس المكان اللي وقفت فيه في الجوال. طبعا إمكانية التنقل بالألعاب هذه سببها القضاء على الوسيط اللي هو الجهاز الهاردوير اللي كنت تستخدمه عشان تلعب، زي البلاي ستيشن من شركة سوني أو الإكس بوكس من شركة مايكروسوفت. في مقابلة مع نائب الرئيس التنفيذي للألعاب في شركة مايكروسوفت ورئيس قسم إكس بوكس، قال إنهم في الشركة لما يفكروا في الوصول لل2 مليار شخص اللي يلعبوا جيمز على هذا الكوكب، أغلب هذول الأشخاص ما راح يشتروا أجهزة الألعاب الهاردوير زي الإكس بوكس، وإنما الوصول لهم يكون عن طريق منصات الألعاب السحابية. There's 2 billion gamers in the world. Some of them have a PC, some of them have a console, some of them have a smartphone, some of them have all three. والقضاء على الوسيط راح يوفر عليك قيمة الجهاز اللي كانت غالبا أكثر من 1000 ريال، وراح يستبدل باشتراك شهري. في وقت ما تحس أنك راح تكون مشغول جدا في فترة معينة تقدر تلغي اشتراكك وترجع وقت ما تبغى. بالنسبة لأسعار الاشتراكات، جوجل أعلنت أنه الاشتراك الشهري في باقة الستيديا برو مثلا حيكون ب40 ريال تقريبا، وطبعا راح يكون في ألعاب تباع بشكل منفصل. نرجع لنقطة القضاء على الوسيط، لأن هذه النقطة بالتحديد هي اللي توضح لنا أهمية ال5G في مستقبل الألعاب. زي ما نتفليكس مثلا قضت على الوسيط في مشاهدة الأفلام اللي كان السي دي والدي في دي بلاير، قلنا أنه منصات الألعاب السحابية راح تقضي على الوسيط اللي هو بلاي ستيشن أو الإكس بوكس. طيب إيش علاقة ال5G بالموضوع؟ أحد مميزات ال5G الجيل الخامس اللي تكلمت عنها في مقطع زبدة الجيل الخامس هي السرعة العالية جدا. السرعة العالية هذه مكنت الشركات المقدمة للألعاب السحابية زي جوجل أو مايكروسوفت أنها تخلي ألعابها متاحة للعب أونلاين بدون الحاجة لتحميل الألعاب، وأيضا أنه تكون ألعابها متاحة للعب أثناء التنقل على الجوال أو على التابلت، بالتالي الاستغناء عن الجهاز الوسيط. وهذه ليست الإضافة الوحيدة من ال5G لمستقبل الألعاب. بروفيسور علوم الحاسب والمسؤول عن برنامج تطبيقات الألعاب في أحد الجامعات الأمريكية تكلم في لقاء معه عن 6 توقعات لمستقبل الألعاب من وجهة نظره. في أحد توقعاته تكلم عن الواقع الافتراضي، وأنه راح يكتسح مو بس مجال الألعاب ولكن مجالات أخرى كثيرة في الحياة. والجيل الخامس بسرعته العالية وأيضا بسرعة استجابته للأوامر راح يكون مفيد جدا في مجال تطوير الواقع الافتراضي. حتى الآن فقط جوجل أعلنت عن تفاصيل منصتها ستيديا اللي راح تكون متوفرة في خريف 2019. مايكروسوفت ما قالت أي تفاصيل عن الإكس كلاود غير أنه راح يكون متوفر في خريف 2019. شركة سوني عندها حاليا بلاي ستيشن ناو اللي أعلنت عنه في 2014، لكنه يحتاج للكثير من التطوير عشان ينافس المنصات الأخرى. وأبل أعلنت عن أبل أركيد، لكنها مختلفة نوعا ما، لأنه في أبل أركيد تحتاج تحمل الألعاب أول شيء عشان تلعبها، بينما في المنصات الأخرى تقدر تلعب الألعاب مباشرة بدون تحميل. On Stadia, you just need to click on a YouTube video or link and you can be playing your game instantly with no download, no update, no patch and no install. With Stadia,
This waiting game will be a thing of the past. ختام إن شاء الله تكون استفدت من المقطع. إذا عجبك المقطع أعطيه لايك واشترك في القناة. أشوفك المقطع الجاي إن شاء الله. والسلام عليكم.